بعد غياب سنين طوال في الغربة، آخر نهار اللي قررت نرجع للحسيمة قلبي كان عامر فرحة وخوف مع بعضياتهم. فرحة حيت غادي نشوف الأرض والناس ديالي، وخوف حيت ما عرفتش واش غادي نلقى كل شيء كيف خليته. ركبت الطيارة ومنين قربنا نهبطوا شفت البحر من الفوق والجبال ديال الريف كتحضن المدينة بحال أم كتحضن وليدها. دموعي نزلوا بلا ما نحس. منين دخلت المدينة حسيت بريحة ديال الديار، ريحة البحر، ريحة الخبز السخون من الفران ديال الحومة، وصوت الأطفال كيضحكوا في الأزقة. المدينة تبدلت بزاف ولكن باقي فيها داك السحر ديالها. مشيت للدار القديمة، الباب ديال الدار كيبان عليا بحال واحد الكتاب اللي فيه ذكريات الطفولة. طرقت الباب، الوالدة خرجت تجري، عنقاتني بحال الا بغات تعوض كل لحظة غبت عليها. عينيها عامرين بالدموع ولكن ضحكتها من القلب. قالت لي: ولدي، الغربة رجعتك راجل، ولكن حضني باقي ليك هو حضنك الأول. الوالد جلس حدايا، ما قالش بزاف، غير شعل السيجارة وبقى كيشوف فيا ويبتسم. داك الصمت كان أبلغ من 1000 كلمة. تاني نهار خرجت ندور في الكورنيش. البحر ديال الحسيمة عنده سر خاص كيهضر معاك بلا كلام. صوت الموج رجع ليا ايام الصغر منين كنا كنمشيو نلعبوا حدا المرسى وكنجريو حفات فوق الرمال السخونه. مشيت حتى للحومه القديمة، لقيت بزاف ديال الوجوه تبدلات، شي جيران ما بقاش وشي دراري اللي كيعرفوني ولاو رجال متزوجين وعندهم وليدات، ولكن واحد الحاجة بقات كيفية، طيبة الناس وبساطتهم. بالليل جلست في سطح الدار وكنشوف المدينة مضوايه والبحر كيبرق بالنجمات. قلت في راسي: الغربة كتجيب الخبز والفلوس، ولكن ما كتجيبش حضن الام، ما كتجيبش ضحكه الجار، وما كتجيبش هاد اللحظة ديال الطمانينة. الحسيمه رجعت لي الروح بعد غياب طويل، وعرفت باللي مهما بعدنا ولا غبرنا الارض ديالنا كتنادينا وكتستقبلنا بحب ما عندوش مثيل.